السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم مطبخ تيما. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير. كي درتو مع شي صيام؟ الحمد لله. اليوم اكثر فيديو كنكون انا فرحانه ونكنوجد فيه. هذا هو الفيديو اللي كنتسناه كل عام باش نبارطاجيه معكم. كنبارطاجيه معكم بكل حب بلا من على الله سبحانه وتعالى. العام اللي فات كنا درنا شي اطباق اللي هي مختلفه. قلتو درنا الدجاج بالدغميره مع السفه، ودرنا درنا البساطه ديال الدجاج. هذا العام البساطه ديال الحوت. غنحضروا ان شاء الله 6 ديال البساطل بلا من على الله. غادي يكونوا صدقه. الله يتقبلها يا رب ويكتبها في الميزان المقبول. غادي تكون صدقه لدار المسنين والمتشردين والايتام. الصدقه الله يتقبلها يا ربي. راه ماشي عليا غير انا، راه نويتها حتى عليكم نتوما. التشجيعات ديالكم والتحفيزات ديالكم والكلام اللي كتقولوا لي كيفرحني وكيخليني نتشجع وندير بزاف ديال الحوايج. فشكرا لكم من القلب. راه كنقولها لكم ديما، راكم خواتاتي، وهادشي اللي كنبارطاجي معكم راه كنبارطاجيه معكم بحب. والحمد لله كيوصل لقلوبكم وهادشي كنلمسو في التعليقات. والله يتقبل لينا. نبداو خدمتنا اليوم ان شاء الله. غنديروا 6 ديال البساطل. حتى السيدات اللي كيديروا الطلبيات يمكن ليهم يعتمدوا هادشي. غنعطيهم لكم من الالف حتى الياء بكل التفاصيل ديالهم، بالعبار ديال كل بسطيله شحال كتهز من الحوت. غادي نديرهم بالكالامار ماشي السيبيا، وغادي نديرهم بالكروفيت، وغادي نديروهم بالحوت الهبره كيف قلت لكم. وغادي نديروا في هذا الفيديو هذا حتى التحليه. غادي ندير سلطه ديال الفواكه بالفواكه الفخوي اكزوتيك. غادي نصايبوها ان شاء الله. المهم انا في هذا الفيديو هذا بغيت نقدم انا والزوج ديالي جنود الخفاء من بعد الكاميرا. بغينا نقدموا شي حاجه اللي كتعطى في العرايد، كتعطى في المناسبات. هذوك الناس يقدروا يكونوا ما كلاوهاش، فبغيناهم في هذا حتى الحطه وداكشي غادي نحطو كيف غتشوفوا معايا في الاخر حطه ديال العراضه. فالله الله يتقبل لنا يا ربي والله يثبت العمل. فنبداو خدمتنا وبقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تكتشفوا التفاصيل كلها. كاين شي حوايج تقدروا تسمعوا من اول مره. خليونا مع التفاصيل. السلام عليكم. فكنبداو بسم الله اولا بالتتبيله ولا الشرموله اللي غادي نحضروها، حيت هي اللي غادي نطيبوا بها الحوت كامل. فكنحتاجوا هنايا الواحد 5 ولا 6 ولا 7 الفلفلات. المهم انا كل بسطيله كندير فيها فلفله حمراء اللي هي كبيره، اولا هكا فلفله ونص. غادي ناخذهم، غادي ندهنهم بالزيت، وغادي نحاول هادو اللي كيكونوا كبار نقسمهم على نصف ونشويوهم. ممكن تشويوهم على الفاخر حتى هما كيعطيو الريحه فيمي كتجي واعره بزاف في الشرموله. وممكن تشويهم على المقاد ديال الغاز. انا غنديرهم في الفران اختصارا للوقت لان الكميه زايده. دهنتهم بالزيت وغادي ندخلهم على اعلى درجه، درت لهم 200 درجه. فران الغاز غادي تجهدوا ليه الشوايه وتحطوهم وتخليوهم مره كتقلبوهم حتى كتحسوا بهم بحال هكا. ملي كتقيسوهم كتلقاو الجلده كتحيد. هنا راه باقي مازال الجلده ديالهم ما كتحيدش. كنعاود نقلبهم على الجويه كاملين باش يتشواو ليا من كاع البلايص، ونخليهم حتى ديك الجلده كتفرق. غير هما ملي كيتشواو ماشي فحال ديال البوطه كديرهم في بلاستيك، لا هادو غير تخرجوهم. خاصكم تبداو تحيدوا عليهم حيت غير كيبردوا كترجع عليهم ديك الجلده وكتلصق. كتكون ساهله في هذه المرحله هذه. وحاولوا دائما الحاجه اللي كنشويوها ما كنغسلوهاش، كنغسلوها قبل ما نشويوها. ملي كنشويوها كنبغيو هذيك الريحه ديال الشوا تبقى فيها، داكشي علاش ما كنغسلوهاش. غادي نحيد لهم القشر الخارجي كامل، ومن بعد كنحيد لهم حتى ديك الزراعه ديال الوسط وكنطحنهم. ممكن نطحنهم في الطحان ولا طحنوهم هكا بالميكسور. غنطحنوهم حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي يكون سائل. هذه كتعطي اللون وكتعطي في نفس الوقت واحد المذاق رائع في الشرموله ديال الحوت. راه سبق لي ودرتها معكم في البسطيله ديال الحوت بشكل اللي هو جديد. غادي نطحنهم كاملين، ومن بعد كناخذ هنايا التحميره. فانا القياس اللي غنعطيكم ديال 6 البساطل، وغنحط لكم في صندوق الوصف القياس ديال بسطيله واحده بالنسبه للسيدات اللي بغاو يديروا بسطيله واحده. فانا درت هنايا 6 المعالق ديال التحميره اللي هما صغار. غادي ندير ايضا 6 المعالق ديال الكمون يكونوا ممسوحين. غادي ندير ايضا حتى الكمون البلدي. انا كنخلط ما بين الكمون العادي والكمون اللي كيكون بلدي، كيكون اللون ديالو خضر بزاف فاتح. درت منه يعني درت 4 عاديين ودرت 2 من هذاك حيت كتعطي الريحه ديالو اكثر. كندير 4 المعالق ديال الابزار يكونوا ممسوحين ايضا. غادي نضيف الكركم. غادي ندير 6 ديال المعالق ديال الكركم. وغادي ندير ايضا السودانيه. بالنسبه للسودانيه فدرت معلقه صغيره اللي هي ممسوحه، يعني معلقه راها في 6 ديال البساطل. الا كنتي غديري بسطيله اللي هي وحده راه غديري غير ربع ملعقه اللي هي صغيره، غير كتعطي واحد اللذعه زوينه في الفم. كنضيف ايضا القزبر يابس. ضفت 4 ديال المعالق حتى ل5 ديال القزبر يابس. كنضيف ايضا عطريه ديال بسطيله الحوت. غنخلي لكم التوابل ديالها اسفل الفيديو. ضفت منها 4 المعالق. وعطريه الحوت اللي سبق لي وحضرت معكم في التحضيرات ضفت منها 3 حتى ل 4 المعالق. كنضيف الثوم
واحد الكميه اللي هي تقريبا 6 المعالق اللي هما كبارين يكونوا معمرين. كنضيف ايضا 3 ديال الحامضات ولا 4 اللي نحيد لهم القشر ونطحن غير اللب هو اللي غنضيفو. ضفت الصلصه ديال الحار ملعقتين اللي هما كبار اولا ملعقه اللي هي كبيره تكون ممتلئه. وكنضيف هنايا الصلصه ديال الصوجا واحد 6 المعالق اللي هما كبار. انا ما كنديرش الصلصات الاخرين، كندير غير الصوجا هذه الثقيله، كندير 6 المعالق كبار. ضفت تقريبا واحد 4 ديال العصير ديال الحامض اللي يكون معصور. وكنضيف ايضا الزعتر، واحد الحكه كبيره ديال الزعتر تقريبا نص زلافه، ولكن الزعتر ما مطحونش فقط ميبسه. وغادي نضيف نص سيترون مخلط ما بين زيت المائده وزيت الزيتون. وكل بسطيله كندير ليها زلافه مخلطه ما بين القزبر والمعدنوس، مثلا 2 ربطات ديال المعدنوس كندير معاهم ربطه وحده ديال القزبر، يعني هاد الكميه غادي تضاعفوها في 6. وايضا ضفت واحد الملعقه من المركز ديال الثوم اللي حضرت معكم في التحضيرات. راه دائما كنقول لكم كتبوا غير الوصفه وديروا حداها مطبخ تيمه، راه غتطلع لكم في البحث. وإلا ما لقيتوش كتبوا لي في التعاليق ونوجدها لكم. ضفت الملح وخلطت، وهذه هي الشرموله اللي غادي نحضر بها المسائل كلها اللي غادي ندير اليوم. فهنايا كناخذوا صينيه ديال الفرن، غادي هما اللي غادي ندير فيهم. غنبدا بالهبره ديال الحوت، كان تقدروا تدهنوهم بالزيت، انا كنفضل نفرش ليهم الورق ديال الطهي باش داكشي كامل اللي كيطيح ما يلصقش ليا في اللاطه، وكنعاود نستخدمو كيف غتشوفوا معايا في التعليكه اللي غادي تعلك لينا هاد البسطيله. هنايا كناخذوا غير الهبره الميغلون كولا. بالنسبه لكل بسطيله شحال كتهز، كندير 3 كيلو و800 اللي كتكون بغيت، يعني بالقشور ديالها وكلشي. وملي كنقيها راه كيمشي فيها تقريبا نص، كتبقى فيها 2 كيلو. كناخذهم كنسرحهم هكا في اللاطه وكندهنهم مزيان بهذيك الشرموله. وغادي ندير لهم الورق ديال الطهي وندخلهم الفران يطيبوا على 160 درجه، ما تخليهمش حتى يبسوا، خاصهم يبقاو بهذاك الماء ديالهم وديك العصاره اللي كيطلقوا غادي نخدموا بها. غير دير تمشي فيها المعلقه صافي غنحيدهم. انا درت المروحه اللي كتقطع كيف سبق لي وشرحت لكم باش نطيب بزاف ديال المسائل في دقه واحده صافي. وغير كندير المعلقه فحال هكا كتبان لي مشات فيهم صافي، غادي نخدم بهم. غادي نخرجهم نخليهم يبردوا، ومن بعد كناخذ وكنفتت. ومني كتفتشوا ديما دوزوا يديكم، راه كيقدر يكون في الميغلون كولا راه كتكون فيها في واحد الجناب واحد البلاصه كيبقى فيها الحوت، واخا كيحيد كتبقى في هذيك البلاصه ديال الجناب في الاسفل. فديما دوزوا يديكم وحاولوا تخليهم مرصوات اللي هما كبار اللي يبانوا في العضه. غادي نفتتها فحال هكا على هذا الشكل هذا كامل. وديما كنقول لكم دوزوا يديكم، كنأكد على هذه القضيه. وهذيك العصاره اللي غتبقى في الاسفل غادي نخدموا بها. انا بالنسبه لي كيف قلت لكم الكميه اللي خدمت في كل بسطيله 2 كيلو اللي خدمت بها نات، يعني مقشره وكلشي هبره 2 كيلو. كنخليها جانبا. وبهذيك العصاره اللي بقات عندنا في اللاطه نحتفظوا بها. وكناخذوا هنايا الكالامار اللي يكون مغسول ومنقي ومقطع هكا لشرائح، كنديروه في الكوكوط. وغادي نديروا عليه وريقات ديال الرند مع الشرائح ديال الحامض، الثوم، ملعقتين حتى 3 ملاعق ديال الخل في كل بسطيله. يعني هنايا درت تقريبا انا درت 8 المعالق ديال الخل. ضفت القليل من الثوم وضفت ايضا الزيت باش ما يديرش لنا الكشكوشه. وغادي نسدو عليه الكوكوط ونخليوه حتى كيصفر لينا الكوكوط، نحسبوا على 20 دقيقه وكنطفيو. كيكون الكالامار ديالنا واجد طيب، كنبقى لينا غير نصوطيه ونقدموه. وبالنسبه للكميه اللي خدمت في كل بسطيله فدرت تقريبا كيلو ونص ديال الكالامار اللي يكون منقي ومقطع. مهم عبار بسطيله وحده راه غنخليه لكم يا اما في اول تعليق يا اما غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. انا بما ان الكميه راها كبيره فقسمتها على 2 ديال الكوكوطات، وغادي نديرهم يطيبوا باش هكا ياخذوا حقهم كاملين من الطياب. وكيف قلت لكم غير تصفر صفاره كنحسب عليها 20 دقيقه وكنطفي عليها، كنصفيه ونخليه يبرد. في هذا الوقت هذا غادي الكالامار كيبرد، غادي ندوزو هنايا باش نبداو نصوتيو المسائل ديالنا. فغادي ناخذوا واحد الملعقتين اللي يكونوا كبار ديال الزبده، كنديروهم في واحد الماعون اللي غادي نخدموا فيه. انا بالنسبه لي خدمت في الطنجره هذه حيت كبيره، وقسمت الكميه اللي عندي ديال الكروفيت على 2. هانتوما راه درت وباش ما يغلبنيش قسمته على 2. طبعا خدمت بالكروفيت الغوز اللي هو كيجي لذيذ بزاف، وممكن انكم ديروه هو مع الكري حتى هو، حيت الكري كيبقى باين في الشوفه ولكن الغوز كيجي بنين في المذاق ديالو. كنضيف عليه واحد الكميه من الشرموله وكنبداو كنشحروا على نار اللي هي مرتفعه. هو راه في ساع كيدخلوا الطياب، غير كيشم العافيه كيدخلوا الطياب. من بعد كنحيدوه، واخا ما يبانش لكم فيه الماء غير صفيوه راه كيهبط منه بزاف. شوفوا ما شاء الله كان غيتكب ليا صافي. وكنحطو جانبا، وفي نفس الماعون نعاود ندير الزبده، نزيد الشرموله ونزيد الكروفيت ونقليه. وبالنسبه للكميه اللي خدمت ديال الكروفيت فانا خدمت تقريبا ب2 كيلو ديال الكروفيت نات، يعني منقيه مقشره عبار 2 كيلو.
العبار اللي خديت في كل بسطيله خديت لها 4 كيلو وقشرها لي السيد ونقاها ليا، وبقات عندي فيها 2 كيلو ديال كل بسطيله يعني اللي غتدخل في الكروفيت. من بعد غادي ناخذ هنايا نشحر داكشي ونخليه جانبا، وفي نفس الماعون او في نفس المقلاة كندير ملعقتين كبيرتين من الزبده، داك طرف كبير ديال الزبده، كنضيف عليهم الملح. وغادي ناخذ هنايا غادي ندوزو باش نصوطيو هذاك الكالامار اللي سلقناه. صدقوني الكالامار ما توفيوش ليه طياب، ولا جيتو صوتيتوه نيشان، فكي شي مرات كيولي فحال بلاستيك، فمن الافضل ديروا ليه هاد الطريقه طيب ما تفوتوش 20 دقيقه. ومن بعد عاد تخليوه يبرد، عاد باش كدوزو كتصوتيوه كيجي فحال الزبده، كيجي رائع بزاف وكيجي فتي. صافي هنا غادي نضيف الشرموله ونبدا كنصوتي في هذاك الكالامار على نار اللي هي مرتفعه، راه تقريبا 5-6 دقائق راه كيكون واجد. وإلا شفتوه مازال شاد لكم الطياب فغطيو عليه وخليه واحد شويه. هنايا كيف كتشوفوا معايا صوتيته بحال هكا كامل حتى حسيت به طاب، وغادي نطفيو عليه في نفس الاناء. ما تغسلوه ما والو حيت كتبقى النكهه ديال الحوت في المقله ديالنا. خديت هذيك العصاره اللي هبطت ليا من القمرون، وايضا خديت هذاك الشيء اللي كيبقى عندي حتى الفتات ديال الحوت، خذوه غير ما تدوزوش طبعا الشوك. كنديروهم في هذاك المقلاة اللي كنا صوتينا فيها في الاول، وغادي نضيف عليها كل بسطيله كندير لها 2 بصلات، كل بسطيله كندير لها 2 بصلات، يعني المجموع غادي يكون عندي 12 بصله. فغادي ناخذ هذيك البصله كنضيفها في هذا المرق وكنخليه حتى كيختار وطيب لي ديك البصله وتعلك. صدقوني البصله في البسطيله ديال الحوت كتجي فيها تعليكه رائعه وكتجي لذيذه بزاف، ما كيجيش غير كتاكلوا داكشي ناشف. ورسبق لي ودرتها معكم في الفيديو ديال البسطيله ديال الحوت اللي كنا درناها من قبل، وبزاف ديال السيدات ولاو كيعتمدوها حتى في الطلبيات الحمد لله. فهنايا بقيت كنخليها عريانه وانا خدامه في المطبخ، مره كنحركها حتى كتختار وما كيبقاش فيها داك المرق. جانبا باش نحضروا الشعريه الصينيه فخديت هنايا القشور ديال القمرون مع الراس ديال الحوت والسنسول ديالو، درتهم هنايا في الماء، ضفت عليهم ملعقه من العطريه ديال بسطيله الحوت وملعقه من العطريه ديال الحوت، وكنضيف ورق الرند وكندير هادشي كله على النار حتى كتجي فيه الغليه. ملي كتجي فيه الغليه كنصفيه وهو غنخدم به. بالنسبه للقشور ديال القمرون فانا خدمت غير بكميه اللي هي بسيطه، لانني صراحه شكيت فيهم فخدمت غير بالحاجه اللي انا متاكده منها. القشور ديال القمرون راه ما كيبغيوش يجيو تحطيهم في الثلاجه وحتى من بعد عاد باش تسلقيهم، لا ديك الساعه يجيو سلقيهم في البلاصه وخدي المرق ديالهم باش تلقي فيه الشعريه. صافي هنايا درت فيها الشعريه، كل بسطيله كدير 4 الباكيات. الكميه بالضبط كيف قلت لكم بالغرام نخليها لكم في اول تعليق ولا في صندوق الوصف. ومن بعد بالنسبه للماء ما خصوش يكون غليان بزاف، تيدفع باش نديرو فيه راه انا كديري فيه يدك يتستحملوا، يعني راه هذاك هو الماء المثالي باش ما يعجنش لنا الشعريه. من بعد غادي ناخذوا الفطر الاسود اللي كنكونوا مفزقينه حتى هو في الماء، الا كان عندكم الماء بحال هكا ديال السليق ديال القشور ديال الكروفيت فهو ديروه فيه تفزقوه فيه حتى كيتضاعف ليه الحجم ديالو. كناخذوه كنغسلوه مزيان حيت كيكون فيه التراب، واخا يتسلق لكم عاودوا غسلوه وعاودوا كنسقطروه مزيان ونعصروه، ومن بعد كندوزو نطحنوه. من الافضل طحنوه هكا ما كيجيش باين وكيجي رائع، كيجي ما مفهومش في الحشوه. احسن ما ديروه هكا تقردوه وديروه طريفات ليهم اكبر. بالنسبه للشعريه الا درتو ديال الرز فطحنوها هكا، درتو هذيك العاديه فما كنفضلش طحنوها حيت كتعجن. انا اللي كاينه نقول لكم بالنسبه للشعريه هذيك العاديه البيضاء هي اللي كتعجبني على ديال الرز، كتجي رائعه في البسطيله على ديال الرز. انا بدلت ملي ضغط هذه وهذه بدلت وليت كنخدم بديال الرز بهذه عفوا العاديه. هنايا كناخذ الفطر العادي اللي مقطع هكا لشرائح، وممكن ديروا المعلب ولكن العادي كيبقى افضل وكيبقى نفس الثمن. كنضيفوا على ديك البصله اللي كتكون دغمرات لينا وكنضيفوا هكا الفطر الاسود وكنبقاو نحركوا. ممكن تغطيو على الطنجره والنار انا راه عندي هنايا متوسطه وكنبقى نحرك مره حتى كتطيب ليا داك الفطر ويطيب ليا المسائل ديالي كلها. من بعد هنايا قسمتها لنصفين كيف كتشوفوا معايا، لان الماعون عندي كبير وغنزيد الشعريه فما عنديش معون عفوا صغير ما كفاش ديك الكميه كلها، فغادي نقسم لنصفين باش نزيد الشعريه. كنعاود نعلك هاد الحشوه ديالي مزيان وغادي نضيفوا على الشعريه الصينيه اللي طبعا خاصنا نكونوا قطعناها. ومن الافضل تخليوها حتى تبرد واحد شويه عاد تضيفوها، ما تضيفوش المسائل كلها وهي سخونه باش ما كتعجنش لينا. هنايا ضفت الباقي اللي بقى لي ديال الشرموله، ضفت الصلصه ديال الحار، ونفس اللي غنديرو هنا غادي نديرو في الطنجره الاخرى. يعني انا ما صورتش معكم ولا نفس هادشي اللي درتو هنا درتو في الطنجره الاخرى باش تكون عندي الكميه يعني كثيره.
في الاخير ضفت ليها هنايا القشر ديال الحامض، عقلتو اللوب درناه في الشرموله، والقشر كنهرمشوه وكنضيفوه في الاخير. كنهرمشوه كنقطعوه ونضيفوه في الاخير. تذوقوا وضيفوا الملح على حسب الذوق. صافي. ومن بعد كنحركوها. كتصدقوني هاد الشعريه هادي تاكلوها هكاك كتجي بحال كتاكلوا في الحوت، هي كتجي شبعانه الريحه ديال الحوت بهاد الطريقه اللي درنا. بالنسبه لي هنايا غادي المسائل ديالي كلها سقطرتها في الليل، ولا غد غادي ندوز باش نعبر. الشعريه ضروري ملي تبرد خذوا شويه من الحوت وضيفوه فيها. انا ما كنضيفش الكروفيت فيها، كنضيف غير الحوت باش هكا الكروفيت كيبقى باين كطبق. وغادي ناخذوا المقله ديالنا اولا فاش كنخدموا الصينيه ديال الفرن، غادي ندوزو باش ندهنوها بالزيت. الزيت خلطت معاه التحميره اللي هي فلفله حمراء مع شويه ديال الهريسه، وخلطتهم حتى هبطت هبطت التحميره في الاسفل. عاد كنخدم انا بالزويته اللي كتكون ملونه من الاعلى. كندهن الصينيه وكنبدا كنصفف كيف ما كتشوفوا معايا. كندير غير الربع في الصينيه. هنا باش نديرو داك الشكل ديال الورده غادي نديرو غير الربع في الصينيه، والباقي راه كيبقى على برا. وراه ما كتجيش بتاتا هزه الورقه بزاف، واخا هاد الزواقه كتبان راه انكم غديروا الورقه فيها بزاف، راه ما كتجيش بتاتا هزه الورقه. هذاك الورقه هي الكافي ديالها. بحال درتو الاخرى غير هذه كتجي مزوقه. من بعد كندير دوره ثانيه، ولكن هنا كندير نص لداخل والنص على برا. كنظن راه موضح اكثر في الصوره على الشرح. وديما الورقه ديالكم ملي تجيبوها دهنوها كامله بالزيت، عاد بداو تخدموا. كندير وحده في الوسط وكندهنها بهذاك الخليط، وهنا هزو من الهريسه باش تجي الورقه بنينه. ومن بعد كنديروا الشعريه ديالنا كنوزعوها، وكنديروا طبقه ديال السمك. ديما السمك نحاولوا نخليوها كطروفه اللي هما كبار باش الانسان ملي يجي ياكل يهز هكا الحوت يكون باين. كنديروا تسريحه كامله ديال الحوت. والحشوه ديالكم ملي تساليو وطيبوا كلشي تعبروها في شي اناء اللي هو يكون كبير، ومن بعد كتقسموها على عدد ديال البسطيلات اللي غديروا باش يجيو كلهم عبار واحد. هذه نصيحه خصوصا السيدات اللي شي وحده تكون عندها خطوبه لبنتها ولا شي حاجه تبغي تصايب هكا كميه كبيره. فانا بغيت هذا الفيديو يكون يعني كمرجع. كنديروا طبقه ديال الكروفيت وكندير عليها طبقه ديال الكالامار هكا شرائح كنوزعوا على الوجه. ومن بعد كنديروا واحد الرشه ديال الجبن نخدموا بجبن اللي تكون نوعيه ديالو جيده. من بعد غادي ناخذ هنايا غير واحد رشه خفيفه ديال باش بحال كنلمط هذيك الحشوه من التحت بالشعريه ومن الفوق بالشعريه. ولكن الشعريه اللي كنديروا الفوق غير قليله. كنظفوا اليدين ديالنا حيت غنخدموا دابا في الورقه باش تبقى لينا ناعمه وما يكونوش عندنا فيها الشوائب. ونبداو يدينا في الزيت وحنايا كنجمعوا فيها يدينا في الزيت اللي فيها باش تجي ديك الورقه بنينه، ما تجيناش الورقه يعني كناكلوها مسوسه. صافي غادي نبدا كنلمط فيها من الاعلى حتى هو بهذا الشكل هذا. ومن بعد ما كنلمطها كندير عليها واحد الورقه من الاعلى. قلت لكم انا هاد الطريقه كنديرها غير الا كنت غنصيفط البسطيله الزنقه، اما الا كنت غنديرها في الدار فكندير غير واحد الورقه في الوسط وكنجمع الجوانب للوسط. وديما يديكم تكون نقيه حيت الورقه هذا هو الوجه ديال يعني الوجه ديال البسطيله، ما خصش يكون عندنا فيه شوائب. من بعد كناخذ نهز باليدين ديالي وكنبدا عكس عقارب الساعه، يعني بديت من اليمين غادي نرجع من اليسار، واخر ورقه حطيتها هي اول وحده غادي نبدا فيها في الاخير. كنهزو يدينا ندهنوا الورقه باش كتجي ديك البسطيله محمره. كندهنوها بهذيك الخليط ديال الزيت مع الهريسه والفلفل الحار، فلفل عفوا الحلو. وكنبداو كنجمعوا الجوانب ديال الورقه للوسط باش كنحصلوا على دوك البليات كيجيو فحال الورده. ملي كنوصلوا للوسط كنبداو نخدموا هنا ببيضه اللي مطربينها مع قطرات من الصلصه ديال الصوجا باش كنشمعوا البسطيله ديالنا. كندهنوها كامله من الاعلى ديالها باش كتبقى شاده داك الشكل بالبيض وحتى الوسط. وغادي ندوز نوريكم من زاويه اخرى. المهم انا حاولت نوريكم من زوايا اللي مختلفه. وديما اللي ناكد عليه بالنسبه للمبتدئات فرشي الورق ديال الطهي وخرجيه على اللاطه باش هكا ملي تبغي تقلبيها في الطبق ديال التقديم يجيك ساهل. كنديروا التفريشه الاولى بالربع ديال الورقه في الوسط، والتفريشه الثانيه كنديروا النص لداخل والنص على برا ديال الورقه. كان ديما الورقه كتكون شاده في النص ديال الورقه الاخرى. كنديروا التفريشه ديال الشعريه. ومن بعد كنديروا السمك، الطبقه ديال السمك كنديروا من الاعلى ديالهم الكروفيت. بالنسبه للسيدات اللي كيبغيو يخدموا بالقمرون اللي كيكون يعني خضر فما كنفضلوش انا، حيت كيطلق هو الماء، يقدر يطلق لكم الماء في الطياب ملي يطيب مع الحشوه وكيفسد الورقه. انا كنفضل الا درتو كنتو مضطرين باغيين ديروه فديروا معاه واحد الكميه من النشا باش تشرب ليه الماء ديالو، ولكن انا صراحه ما كنفضلوش. كنديروا الكالامار شرائح من الاعلى، وكندير من الاعلى ديالو واحد الكميه تقريبا راه غير حفنه ديال الشعريه، غير كنلمط بها هذاك الجبن والمسائل ديالي كامله في الداخل. كنسدوا على البسطيله ديالنا على الحشوه
ومن بعد ما كنسدو عليها كنديروا دهنه ديال الزيت مع الصلصه ديال الحار، وكنبقاو كنديروا نفس الشيء اللي درنا من الجهه الاخرى. وديما شفتوني الورقه اللي ساليت فيها هي بديت بها، وبديت العكس، ماشي بديت في نفس الجهه منين ساليت. غادي نمشي مع البسطيله ديالي كامله حتى نكملها، وانا غادي نصيفطهم للفران. بالنسبه للسيدات اللي بغاو يطيبوهم في الدار فديما نقصوا عليهم النار، يكون الفران سخون على اعلى درجه، وملي تدخلوهم نقصوا عليهم النار اللي هي مهيله، وغطيوهم بالورق ديال الطهي باش تخليهم ياخذوا حقهم في الطياب. غادي ندوزو هنايا نحضروا السلطه ديال الفواكه. فكناخذوا فواكه، انا بالنسبه لي خدمت بالمونك، خدمت بالكيوي، خدمت بالتفاح، خدمت بالفريز، وخدمت بالموز، وزدت حتى الفرامبواز والميرتيل، يعني على حسب اللي متوفر لكم. غادي ناخذ هنايا الاناناس، كنحاولوا نحيدوا ليه القشر ديالو اللي كيكون من الاعلى ومن الاسفل، والوسط كنحيدوا ليه داك القلب، وعاد كنحيدوه من الغشه ديالو. الا عندكم هذيك اللي كتقطع الاناناس كتجي من الافضل. انا هذيك اللي باقا مزقوله ليا باقي ما خديتهاش حيت ما كنخدمش به بزاف زعما، داكشي علاش ما فكرتش ناخذها، ولكن الصراحه كتكون عمليه كتقطعيها بسهوله. غادي ناخذ هنايا الاناناس ديالنا كنقطعوه حتى هو المكعبات اللي تكون صغيره، وكنوضعوه في واحد الاناء. انا درت معكم هنايا غير كميه قليله، ولكن راكم عارفين ديك الساعه كيكون قرب الوقت كيكون جري عليا نجري عليك. هنا غادي ناخذ هذيك الكميه ديال الاناناس كنديرها هنايا في اناء. كناخذوا حبه ديال المون كنقطعوها على القشر ديالها، ما كنفضلش انا نقسمها في نصفين، كتعجبني ها كنقطع القشر ومن بعد كنقطعها هي الشرائح، وكنبدا كنقطعها المكعبات من بعد اللي تكون صغيره. وديما المسائل اللي كتكون كتاكسد مثلا الموز التفاح ملي نكونوا كنقطعوه يكون حدانا عصير ديال الحامض، كنعصروا واحد العصره ديال الحامض عليه باش هكا كيبقى في اللون ديالو. بالنسبه ايضا الموز كيف قلت لكم ضروري نعصروا عليه الحامض. وكيكون عندي دوك الكؤوس ديال السلطه ما كنخلطش انا العصير ديال البرتقال معاه، حتى كنحط السلطه في لي فيغين اللي غادي نقدموا فيهم، اللي هادو بالغلاقه كيكونوا باش كل سيد انا بغيت كل واحد تما مني يرجع للغرفه ديالو يهز معاه. مثلا ما قدرش مسكين ياكل كلشي تما، غير يرجع للغرفه ديالو يهز معاه ديك التحليه ديالو ياكلها في الليل يتسحر بها ولا. وكاينين الناس اللي كيكونوا مساكن تقال في الماكله ديالهم، من شفتهم تما ناس كبار ما كيقدرش انه ياكل بسرعه، هادوك راه عزلوهم في الطابله بوحديتها حيت هما تقال في الماكله. غادي نجمعوا كلشي كيف كتشوفوا معايا هنايا في باكيت باش نديوه صافي. وهنايا راه وصل وصل الوقت، وصلت النهايه زعما، كيبان لكم راه جري عليا جري عليك. وديما اي حاجه كتكون فيها السوائل، مثلا السيدات اللي بغاو يديو هادشي معاهم لشي بلاصه مثلا كطلبيه، حاولوا ديما تقلوا عليه بشي حاجه، حيت هاد الكؤوس راه ملي كيتحركوا راه يخرج منهم العصير ديال البرتقال. بالنسبه للسكر والمسائل الاخرى فانا ما ضفت حتى شي حاجه، لان كتعرفوا الناس الكبار يقدر يكون فيهم السكر ولا يكون فيهم شي حاجه، فمن الافضل ما نضيفوا حتى شي سكريات. هما الا بغاو راه ديك الساعه راه يضيفوا شي كميه ديال السكر في التحليه ديالهم صافي. وهنايا غادي ندوزو للدريساج ديال الطباصل. فخدينا الطيافر درنا فيهم طباصل وفرشنا لهم الخس، ومن بعد حطينا هذوك يعني البساطه ديالنا كيجيو ما شاء الله رائعين بشهاده ديال الناس اللي كلاوها. المهم انا فرحت بزاف، واخا ندخلوا عليهم السعاده غير نهار واحد، المهم ولو غير لحظه، ولكن فرحت الصراحه. قولوا لي نتوما الاحساس ديالكم كيفاش نتوما كتشوفوا هذه اللقطه هذه. المهم انا في هذه النتيجه هذه فاش وصلت لهنا قلت الحمد لله. بالنسبه لي السيدات اللي كيسولوني على دار الايتام، مشيناش لهاد السنه، ولكن بغيت نقول لكم ان السيد اللي مكلف بالجمعيه ديال دار الايتام غادي يجمع لهم ملابس الكسوه ديال العيد. فطبعا احنا تكلفنا بواحد الكميه ديال الدراري، ولكن باقي ما شاء الله الدراري اللي هما كبار. فهو نخلي لكم الرقم ديالو اللي بغى يساهم مع هاد الوليدات هادو يكسيهم وفرحهم في العيد. فهذا هو الرقم ديال السيد، كنتمنى تواصلوا معاه، وكل واحد بالجهد ديالو باللي قدروا عليه الله، سوا يشري حوايج سوا يعطيه مبلغ مالي. المهم انا خليت لكم رقم ديال السيد اللي انا كنثيق فيه، ويعني ثقه وكنعرفه شخصيا، فلذلك قررت انني نتقاسموا معكم في هذا الفيديو هذا. فهذا الرقم ديالو اللي يقدر انه يساعد ويفرح ولو غير اليتيم في هاد العشر الاواخر، ويفرحوا حتى هو يتكسى في العيد، فله جزيل الشكر والله يجعل لكم في الميزان المقبول. هنايا غادي نسدو على البساطه ديالنا وبدات الانطلاقه. غادي نديوهم. بالنسبه لهاد الطيافر هادو فراه كيشدوا السخونيه. الا بغيتو مثلا عندكم كميه اللي مثلا عندكم واحد المساحه اللي هي طويله غادي تسافروا بهاد البساطه ديالكم، فديروا لهم واحد شويه د الماء غليان ما بين الطبسيل وما بين هكا الطيفور،
كيخلي ديك البسطيله كتبقى بحال كتسخن غير في هذاك الصهد. وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى هذا الشيء اللي تقاسمت معكم اليوم توصل به الرساله اللي بغيت نوصل. انا راه ما كنقدرش في كل فيديو نقول لكم هذه راه مشات لهنا وهذه راه مشات، داكشي كيبقى بيني وبين الله، فما نقدرش انني نقول لكم هذه مشات هنا وهذه مشات هنا. ولكن الله يثبت الاجر. ولكن من هذا الفيديو هذا بغيت نقول راه كل واحد من بلاصتو يقدر يعاون بشي حاجه، سواء انت في الخياطه ولا في شي مجال راه تقدري تعاوني بداكشي اللي قدرتي عليه. كنتمنى الرساله ديالي تكون وصلات، والله يديمها محبه بيناتنا، والله يتقبل العمل، والسلام عليكم. هذه البادرة من مطبخ تيما تنشكروها في هذه المناسبة اللي جات عند ساكنة الشوارع وتفكرتهم في هذا رمضان المبارك. الشكر الجزيل لمطبخ تيما والأسرة ديالها، وتنتمنوا لها كل خير والنجاح إن شاء الله.